صباح النور وصباح الخير وصباح الحياة وصباح الحب. اليوم rapidos, pas de café à la maison, je le prépare في المغازان. كنصبح عليكم بالخير والبركة والتيسير. Dites je t'aime aux gens qui vous entourent, vous en avez besoin encore beaucoup plus que نتوما محتاجين تقولوا للناس اللي دايرين بكم كنبغيكم اكثر من اللي تسمعوها هما. يلا صباح الحب، الفلسفه على الصباح، نفطر وانا معاكم، نموت عليكم انا. اتوتالور. صباح النور وصباح الخير وصباح الحياة وصباح الحب وصباح السعادة وصباح الناس الزوينين. كي دايرين؟ كي صبحتوا؟ كلشي مزيان؟ اليوم جيت بكري directement le magasin. J'avais des clientes qui vont quitter le Maroc aujourd'hui. كنت في المغازان مع 8 heures الحمد لله. Donc du coup غير انتي رابيدمون باش ما كنبغيش نخرج انا نهائيا من الدار بلا ماكله. وسبحان الله العظيم الانسان ملي كيكون صايم سا شونج تو، كيكون دماغك الي بروغرامي بسيشيكمون. هي تاني بدات الفهمه. لا والله الا بصح عرفتي هادشي علاش بغيت نقول لكم. غير بغيت نقول لكم الانسان ملي كيكون عارف راسو غادي يصوم الله سبحانه وتعالى شنو هي الحاجه اللي كيقول لنا خصنا ندير. صباح النور وصباح الخير وصباح الحياة وصباح الحب وصباح السعادة وصباح الناس الزوينين. كي دايرين؟ كي صبحتوا؟ كلشي مزيان؟ اليوم جيت بكري directement le magasin. J'avais des clientes qui vont quitter le Maroc aujourd'hui. كنت في المغازان مع 8 heures الحمد لله. Donc du coup غير انتي رابيدمون باش ما كنبغيش نخرج انا نهائيا من الدار بلا ماكله. وسبحان الله العظيم الانسان ملي كيكون صايم سا شونج تو، كيكون دماغك الي بروغرامي بسيشيكمون. هي تاني بدات الفهمه. لا والله الا بصح عرفتي هادشي علاش بغيت نقول لكم. غير بغيت نقول لكم الانسان ملي كيكون عارف راسو غادي يصوم الله سبحانه وتعالى شنو هي الحاجه اللي كيقول لنا خصنا ندير. قلت لكم النيه هي اللي كتخليك. كيقول الله سبحانه وتعالى ملي تبغيو تصوموا خصكم تنويو. اول شرط ملزوم من غير انك تكون موضي وزيد وزيد وزيد. كيقول لك بحالو بحال الزواج، بحالو بحال العلاقات. يعني ملي تبغي تكون عندك اون ريلاسيون افيك اون بيرسون كو سوا خدمه كو سوا اون ريلاسيون ديال العشره كو سوا هذا النيه. شوف انت باش داخل عند دوك الناس وباش تدخل على داك الانسان في حياته وباش باغي تدخل عليه، النيه راها مهمه. داكشي علاش مني كتنوي انك غتصوم راه ما كيجيكش الجوع، ومني كتنوي انك غادي تكون مع داك الانسان بواحد بالقلب وبالعقل وما غتغدروش راه ما كيغدركش. وقولوا واحد الحاجه، الانسان اللي نيته زوينه راه ما كتوقع عليه حتى شي حاجه خايبه. وعلى نيتكم ترزقون، حيت ما يمكنش انت نيتك زوينه وغتجيك شي حاجه خايبه. يعني اللي جا ما دايره لا ضو لا والو، داكشي بحال هكاك. باقي ما درتش ديك لا كريم ديالي، راه قلت لكم الصباح غير خويت عليا الماء وخرجت كنجري باش ما نتعطلش على الناس. دونك ملي كنهضروا على الصيام والله سبحانه وتعالى ما كيقولش لينا تقداو باش تصبحوا صايمين، ما كيقولش لينا وجدوا الطبله باش تفطروا باش تصوموا. كيقول لنا غير النيه ونكونوا نقيين. وراه سي باغاي بور لي ريلاسيون، سي باغاي ملي غنتلاقاو مع الناس. داكشي باش غتلاقى به مع الناس داكشي اللي على نيتك. نوي الخير، نوي بانك هذاك الانسان غادي تكون ماشي لا راه غادي نتلاقى معاه حينت باغي راه كاين شي حاجه اخرى من مورا ديك السيده عجباتني، حين نجوج بها، حينت عندها ولا فاعله ولا حينت خدامه ولا حينت لا. الا كانت نيه زوينه غير النيه كتخرج من القلب بان انا نيتي زوينه معاك عم ربي مكنتو. وهذا الشيء مع المده ومع التجارب ومع الحياه ومع كتعرف كيجوك شي مواقف، كيجوك بزاف د المواقف، ماشي غير شي مواقف، كيجوك بزاف المواقف في حياتك اللي كدور وكتقول
هذاك الانسان نيته ما كانتش مزيانه معايا من الاول، ولا هذيك السيده نيتها غارقه، ولا واحد الانسان جالس معاك وكيقول لك والله العظيم وغادي ندير غير حنا مثلا في البيع والشراء، راه الناس اللي في الكوميرس غادي يفهموني علاش كنهضر. كاين اللي كيجي عندك بواحد النيه انه ما باغيش يشري هادشي، راه كنقول لكم راه صافي. انا تبارك الله دابا في البيع والشراء وفي لا كوتور، بالنسبه للناس اللي يلاه متبعيني واللي يلاه كيعرفوني اهلا ومرحبا مرحبا. انا في لا كوتور و جو سوي ستيليست دوبي بيسكو 18 طون، مني حطيت رجليا في المغرب. يقول لك هذه فين كانت، كنت عارف ملي كان وجيت، هادشي اللي عطا الله. واخا كنبان لكم كيف ما واحد. دونك قلت لكم كاينه بحال وقعوا لينا شي مواقف الاول كتكون داير نيتك انت، ولكن الانسان ما جايش بديك النيه. كاينه اللي كتجي عندك كتقول لك، عاد نعطيكم غير امثله بسيطه، امثله بسيطه. هي راه ما باغاش تشري وهي راه خياطه، وكتدخل وكتقول لك انت دايره نيتك، كتمدي ليها تعطيها تو لو رون سيرفيس. وانا جادور ملي كيكون الكليان لباس وكيحمق على الحوايج زوينه. Je sers moi-même d'ailleurs toutes mes clientes qui عارفوني اللي كنعرفك لباسه et tu vas représenter mes créations et tu بيهم هما. وانا ماشي غير كنبيع لك الحاجه اللي كتجي معاك، يعني اولي باش تاخدي 10 من عندي واخا غنربح معاك، انا كنفضل نربحك انت ونبيع لك اون سول بياس اللي جاتك زوينه، وغيقولوا الناس تبارك الله على ديك المصممه ولا ديك لا ستيليست راها لبساتك داكشي اللي كيواتيك، كيف ما كنقولوا لبس قد كيواتيك. دونك ديكو وكدير معها النيه والخاطر، وكتدخل كتقول لك غادي نقيسها وهذا شويه كتبدا تسمعي شلخ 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 كنميك كندويش صافي. كنشوف فين نوصلوا ملي كتخرج وكتحطها وكتقول لك وها انتي كيقتلوني، غادي نمشي غنتشاور مع راجلي وغنجيبو دابا. انا عجبوني انا في حقيقه، وكتبغي زعما تطمعك، انا في حقيقه عجبوني ب4، عجبوني ب5، عجبوني ب2. شوفي غير خليهم ليا دو كوتي، راه غنرجع غناخذهم كاملين، غنمشي نجيب معايا راجلي باردون، حيت هو اللي كيخلص وهي تلقاها مسكينه هي اللي خدامه على راسها، راجلها اصلا ما عارفاش واش خارجه ولا ما خارجاش. اش كدير؟ كاين داك النوع اللي كتقول لك غنمشي نتشاور مع راجلي، اصلا راجلك ما عارفكش شكون انت، واش باقي مجوج بيك ولا لا، وكتكذبي على الناس تقول لها نمشي نتشاور مع راجلي. ما عليناش نتشاور مع راجلي ونجي. كنقول لها واخا واحد مسحي دوك التصاور اللي عندك في التليفون. كنعاود لكم دابا لي زانيكدوت. كنقول لها شوفي راه كنعرفك راكي خياطه، وانا ماشي جيت وتلاحيت وبديت او بونجور بونسوار. انا كنفصل بيدي وفصلت، ويا ما جي سوليسيتي الناس اللي عاونوني في الفصاله، ويا ما انا دخلت لدرب السلطان، يا ما مشيت للسواق. كنهضروا هادشي بزاف ديال لي كوتورير كتلقاهم دايرين النضادر والفولار وكيتخباو باش ما يشوفوهمش الله يعاونهم. يا ما مشينا لسيدي عثمان، يا ما رومت في الحفاري، يعني عارفه القوالب. راني كازاويه حره، واخا مراكش هي دوريجين، ولكن كازا كتحكك. وتجي انت تدخلي وتبداي شلخ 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 وتقولي راجلك بعدا عارفك انتيا بحال واش عاقل على راسو كاع واش باقي مجوج معاك. كيقتلوني هاد لا كاتيجوري. اي اون ا بلوزيور اللي كتجي في اي تقول لك je vais demander à mon mari. Non mais arrêtez عافاكم s'il vous plaît les femmes, راه vous devenez ridicule. سمعوني، هذيك اللي كتقول لك بلاتي نشوف مع راجلي ونرجع عندك، راجلك الا كيبغي نيت ياخذ الراي ديالو وتاخدي الراي ديالو في شي حاجه، راه غيمشي معاك، ولا غادي تعيطي ليه في هذاك لو مومون، ماشي تبداي تخبي موراه. ولا بحال دابا شي وحده كتمشي نعطيكم امثله اخرى، كتمشي وتخلي ديك ان شيك فوندغودي مع 4 لاروب زعما البنكه سدات، وضرب دويره وغد ليه الصباح ابونور خلاوه العروبيه، تجي تجيب لك اللبسه وتقول لك راجلي ما خلانيش نلبسها، قالت لي جاتني سيري من جيت لي فيس وجاتني هذا، عافاك اختي غير سمحي لي وعافاك فو مو روميتي هذاك لو شيك وداكشي. من نيتك حبيبتي، من نيتك. شفتوني اليوم صباحا كنعطيكم لي زانيكدوت ما وراء الكواليس. اون توكا كنضحكوا شويه، مي هذا الشيء راه واقع، ماشي كنقولوا لكم وابخي كيتنادم معايا الحال، لا، يعني كنقول لكم غير المواقف اللي كنتحطوا فيهم. راه بزاف ديال الناس غادي يكونوا بحالي. دخلتي لاماغازان وما عجباتكش الحاجه، هذا الشيء راه داخل في لا بسيكولوجي ديالنا،
ولا ما مقتنعش بها ولا غتمشي تفكر، لا ما تحطي السباب داك الراجل مسكين ولا بختك ولا بمك ولا بصاحبتك، وخصوصا الراجل كيقتلوني، قولي بانني جو في ريفليشير جو ريفياندري. وحاجه اخرى، الا خديتي الحاجه وديتيها على اساس انك خديتيها، ما قلتيش غتقيسي ولا دايوغ هادشي شي ما كاينش اصلا، راه عالميا هادشي معروف. كونت بارل دو كرياسيون ماشي بحال لي ماغازان، هادو الحوايج اللي كيعلموك والكليان كيربيك. يعني ملي كتحط، انا ما كنعممش، كنهضر معكم على واحد 0.5% اللي وقعات لينا شخصيا في حياتي، يعني مع الناس، يعني ما بين 200 شخص يلا كطيح في واحد من بلوس، يلا كطيح في واحد اللي كتكون نيته خايبه جاي عندك من الاول، وكتشم الريحه ديال ان هذا الانسان هذا باغي يصور ولا مسيفطها شي كوتوريير ما باغاش تبان وباغا عاجبها الموديل وجايه باغا تسول على الثمن. دي فوا شحال من وحده كتجي عندي، راه كيكونوا معايا صحاباتي كنقتلهم بالضحك، كيلقاو جلابه في لا فيترين كدوز، كنعرفها انا خياطه، كنشوفها كترومي الحرير، كنشوف شي حاجه كنتلاقى معاك، انت كيصحابكش ما كنعرفكش، وكتقول لي عافاك بشحال عافاك هاد الجلابه اللي في ماركه، غير كتبغي تعرف هي شحال مثلا كتدخل، كنقول لها 400 درهم كدير فيها يلا. وكاينه حتى هي اللي كنعيق بها، كنضحككم شويه اليوم، كنعيق بها بانها في لو دومين وكتبغي تعرف بحال دابا لو موديل عندها اللي غيخدموا ليها درامدا ولا ايتترا، كتجي كتقول لي بشحال عافاك هاد الجلابه، كنقول لها 2000 درهم ياك، شويه كتقول لي وعندك في الكحل، هي مشات كنقول لها كاينه في الكحل، شحال دايره، كنقول لها خدها فهي 2000 درهم، وكتقول لي اخر ثمن، كنقول لها شحال البودجي ديالك، كتقول لي هذيك 800 درهم، كنقول لها خذها، ها هي خذها ب 16 ريال، ها شي خذها. وكاين اللي كتقول لي البودجي ديالي 500 درهم، كنقول لها انا نعطيك ب 400 درهم، 400 درهم وخذها دابا. كيبقاو صحاباتي كيموتوا بالضحك. المهم بغيت نصبح عليكم شويه النكتات في هذا الصباح، غير باش نقول لكم الحويجات اللي كيدوزوا علينا حتى حنايا دو طون زون طون، وكيدوزوا علينا بزاف. كيف ما قلت لكم، بما انني جبت لكم اليوم الموضوع ديال لانتونسيون، لا بون انتونسيون، واحد الانسان كيسول على شي حاجه ماشي ما ناويش، دي فوا اوني كوريو، ما غاديش نكذبوا، كتكون باغي غير تعرف تتفكر وتدير، ولكن ملي كتكون انت اصلا تو فا با اشتي لا شوز، ولا سي جوست باسكو نيتك غير باش تعرف هذاك الانسان اش كيدير، ولا باش تنقل، ولا باش تفعل باش ترك، هذاك راه سي لا اخلاقيا هاد التصرفات. هادشي دابا كنقول لكم راه ماشي وقع ليا البارح ولا وقع ليا اليوم ولا وقع ليا دوتو، غير مني هضرت معكم على النيه ديال الانسان. مني فقت انا الصباح وكان فيا الموت ديال الجوع، داكشي اش كنقول لكم ربي سبحانه وتعالى مية ما بين الحاجه اللي كديرها والحاجه اللي خاصك ديرها، ضروري من النيه ديالها، كيف ما هو الصيام وكيف ما هو الزواج وكيف ما هما شحال شله حوايج كيداروا بالنيه. علاش الناس ديال زمان قالوا دير النيه ونعس مع الحيه، الحيه زعما هي لو سيربون، والله ما كذبوا، والله ما كذبوا. شتي تكون نيتك زوينه عبنا ما تبقى بحال داك اللي كيوصيك تقضي ليه شي غرض، يقول لك ما تقول حتى شي واحد، هو راه قايلها 70,000 واحد، وكيقول لي راه خلي راه غادي فين هادشي، راه انت تقضي لي الغرض ولكن انت والله غرضك لا تيسر ليك. كنصبح عليكم بالخير وبالنيه الصافيه وبالقلب الكبير وبالحنان وبالحب، كنموت عليكم. الله يعطينا كامل على قد نيتنا، الله يعطيني انا الاولى على قد نيتي، الله يعطيكم على قد نيتكم. وكاين الناس اللي كيصحابوا واش هذه معيوره، لا، اذا كانت نيتك زوينه ربي غيعطيك غير الحوايج اللي فيها الخير. نموت عليكم، صباحكم مبروك، ا توت